بابا الأكل صار جاهز. بابا ماشي ماشي جاي. يلا الأكل جاهز. لا ما بدي. لازم تاكل، يلا. روح انت كول يسلموا. ماشي على راحتك على راحتك. لكني فاطمة اجيت. عن شو كنتوا عم تحكوا؟ لا ما في شيء. لمعي لا تعطي وش. ماشي ماشي اهدي لا تعصبي. ماني متحملة قعدته معنا هون أصلا، عم عصب لما أشوفه. تحمليه شوي، ما مطول كتير، قال بده يروح. ايه الله لا يرده. بابا ليش ما غسلت ايديك؟ ايه والله، ايه رح غسلهم، بغسلهم قبل الأكل. بابا. شايفة شو صار حلو؟ هلا صار بيشبه البيت. معك حق والله، العفش تبعك ماشي حاله.